السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم. أتمنى من الله أن تكونوا في تمام الصحة والعافية. قبل أن أبدأ من فضلك اضغط اشتراك في القناة من العلامة الحمراء أسفل الفيديو حتى يصلكم كل جديد. أمطار وسحب بالقاهرة والمحافظات، والأرصاد تعلن عن توقعات الساعات المقبلة وموعد تحسن الطقس وارتفاع درجات الحرارة، استمرارا لحالة عدم الاستقرار في الأحوال الجوية التي تسيطر على مختلف المحافظات خلال الأيام الأخيرة. شهدت عدة مناطق بالقاهرة سقوط أمطار خفيفة منذ قليل، مع نشاط للرياح وانخفاض ملحوظ في درجات الحرارة، وتكاثرت السحب المنخفضة والمتوسطة في سماء القاهرة والعديد من المحافظات، تزامنا مع نشاط ملحوظ في الرياح وانخفاض في درجات الحرارة عن سابقتها من طقس أمس الأحد، وسط بيانات متتالية من الهيئة العامة للأرصاد الجوية بالتفاصيل. هذا ويتوقع خبراء هيئة الأرصاد الجوية استمرار تكاثر السحب على أغلب الأنحاء خلال الساعات القادمة من اليوم الاثنين، يصاحبها سقوط الأمطار على شمال البلاد ومناطق من سيناء، تمتد إلى مناطق من الوجه البحري والقاهرة. كما يسود البلاد طقس مائل للبرودة على السواحل الشمالية، لطيف على الوجه البحري والقاهرة، مائل للدفء على شمال الصعيد، دافئ على جنوب الصعيد نهارا، شديد البرودة ليلا، والرياح أغلبها شمالية غربية نشطة على أغلب الأنحاء، تكون مثيرة للرمال والأتربة على جنوب سيناء وجنوب البلاد. وعن موعد انتهاء هذه الموجة واستقرار الطقس، قال الدكتور أحمد عبد العال رئيس الهيئة العامة للأرصاد الجوية خلال مداخلة هاتفية لفضائية إكسترا نيوز أن طقس اليوم الاثنين يشهد انخفاضا في درجات الحرارة على شمال وجنوب البلاد، مع نشاط للرياح الباردة وفرص لسقوط الأمطار على السواحل الشمالية وجنوب سيناء، لافتا إلى أن درجات الحرارة تعاود ارتفاعها من غدا الثلاثاء، وتنحصر فرص سقوط الأمطار على السواحل الشمالية، وتنتهي هذه الموجة رسميا يوم الأربعاء المقبل. كما أن درجة الحرارة يوم الأربعاء تصل إلى 24 درجة مع الاستمرار في الارتفاع حتى نهاية الأسبوع. في نهاية الفيديو، لو عجبكم أو أفادكم أو قدم لكم معلومة جديدة، ما تبخلوش علينا بلايك. لو كانت دي أول مرة بتشوفونا أو بتسمعونا، يا ريت تشتركوا في القناة عشان ما يفوتكوش أي فيديو من فيديوهاتنا الجديدة. في النهاية بشكركم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.